السلام عليكم، رانا في قصر المعارض، الجزائر العاصمة، المعرض الدولي للتمر. هنا رانا في جناح البيع، espace vente. دوك ندخلو نشوفو التمر شحال راهي دير. بسم الله. السلام عليكم. هاي الدقلة، العرجون. السلام عليكم، شحال العرجون؟ 60. شكرا. صح، 60 ألف العرجون. نزيدو نروحو هنا ان شاء الله، ان شاء الله. السلام عليكم، شحال العرجون؟ 70. هاو 70 الف لهنايا ان شاء الله. هذا نتاع العام هذا يا باين. Démarrage. كاين même بالغوايط. شحال العرجون ولدي؟ عرجون 80. العرجون 80 هذايا. هذا كله مع شوف الانواع. يعني يقولوا باللي كاين اكثر من 1000 صنف من التمر. واسمها هذه يا بابا؟ نعم، الحمرايه. اسمها الحمرايه من اللون ديالها. ندوق يابسة. مش طيبة. هذه ملح مش طيبة. وهذه طيبة. هذه تولي هكا. الله يبارك. بسم الله. بلادها بابا؟ عمر دريس إليزي. هذه بلادها إليزي، برج عمر دريس. بارك الله فيك. هذه شحال الكيلو؟ ولا جايبين هكا. هكذا برك. 25. 25، 25000. طيب. بارك الله فيك. السلام عليكم، شحال الكيلو مدام؟ 60000 من هدية. بسم الله. هذه 30000. وهنا العرجون اختي؟ نوزنو. لا لا، الكيلو شحال؟ نفسه. Oui. هاو 60000. دوق تشوف هذا ما كاينش يحرق l'estomac. ما شاء الله، ما شاء الله. كل زوج ثلاثة. ما شاء الله، ربي يحفظك مدام، ربي يحفظك. يعرضش عليا ناكل، الله يعطيك الخير. قالت لي كل واش حبيت. شكرا مدام، بارك الله فيك. ركنا. هاو الاسماوات تاعهم، قالت مريم طنط بوشت، طنط بوشت. وين هذوما اسماواتهم؟ ما شاء الله. السلام عليكم، شحال الكيلو؟ 60000. الله يبارك. ال calibre الله يبارك. العرجون شحال؟ العرجون راهو 80. بسم الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. وهذا النوع اسمه بابا؟ سبعة بدراع. نعم؟ سبعة بدراع. صباع بدراع. Oui. هاو مكتوب. مكتوب. هذه بلادو اما؟ غرداية، غرداية. غرداية، الله يبارك. شحال دار من هنا؟ دي 25. 25000 الكيلو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. شحال العرجون خويا العزيز؟ هذا 55. ها هو السومه الارخص في المعرض ما شاء الله. بلادو خويا العزيز؟ طولقه ما شاء الله، تاع العام هذايا bien sûr. او ال calibre الله يبارك ما شاء الله خويا ربي. السلام عليكم. من هنا شحال دار؟ 75. 75 بصح الله يبارك. هذا ما شاء الله. نعم الانواع الله يبارك. شوفوا هذه ما شاء الله، ما شاء الله. نعم بالحاج واسمها هذه من فضلك؟ هذيك يقولها الزكار. واسمها؟ الزكار. الزكار. ها الزكار. 67 900. ياك الناس تشري الله يبارك. السلام عليكم. وهذه واسمها من فضلك؟ يقول لها دقل الجدير هذه. نعم دقل الجدير. دقلة جدير. بلادها؟ بلادها جدير. لا لا، واش من ولاية؟ تيميمون خويا. تيميمون الله يبارك ما شاء الله. اسمها تيميمون، فيها كل الخير بما فيها التاي. من تسايل التمر الله يبارك وتمت. ما شاء الله. وعليها غير ما شاء الله، عليها الواحد يدعي بالخير ان شاء الله. هذه تمر ولا تاي والصلاة. يا ما شاء الله. تمر ولا تاي يفكرك في الشهادة. والاخر من كان اخر كلامه شهادة دخل الجنة. بارك الله فيك. ربي يحفظك خويا العزيز. صحيح صح. خير الله يبارك. السلام عليكم. بس بخير. السلام عليكم. شحال لهنايا؟ شحال كيلو؟ كيلو شحال؟ هذا 70. ما شاء الله. وهذا 50,000. 50,000. طيب ما شاء الله. ها هذا السومه تاع المعرض، يعني لو كان برا تكون plus ولا لا؟ لا هذا السعر تاع المعرض. كما نقولوا ال gros سومه اخرى. لا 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 ما فهمتنيش. لو برا نصيبها بنفس السومه تلقى اكثر. اي شفت. يعني كيما هذا بالك برا نصيبو واحد شحال، واحد 60. هذه كما فيها 50 تلقى ب 70. تلقى ب 70. ما شاء الله. ربي يحفظك. donc كيما راكم تشوفوا هذا هو المعرض الدولي للتمور، بدا اليوم يدوم 3 ايام. اليوم le 25 26 27، يعني حتى le 27 ان شاء الله. هكذا هيا بقاو على خير. bien sûr المعرض نظمته الغرفة الوطنية للفلاحه. هيا بكم على خير.